لا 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 لا، تغير الوضع. لا لا، متغيرين من بعد يا عيال. انا ما اقول القصيدة اللي بجنبك اخوك، لانه القصيدة ابو حمد، حطيتها عبد بينك الهادي، وبين اخوك. ابو حمد دويتو. هنا، ابو حمد هنا. هذا هون يقول لي. ابو حمد تعال يا ابو حمد، ابو حمد تعال. يا جماعة الخير ردوا وراي. روح. يقول يا ابو حمد يا اللي فاتح في بتوم، يوم سوت صالي والبشعانة، يوم اللي في اليد فتون يون الماراثون حاله. يا ولد دقيق، البنت لي، البنت لي ترى مصفطه هناك. لا مصفطه بس. البنت لك، البنت لك انت، البنت ماني بنت انا. اوكي. ترى قصيدة واضحة. ابو حمد صل على النبي. يا ابو حمد والله انك فقده، والله العظيم احنا اشتقنا لك. انت شعله في القرية. ها يابا يا يابا يا يابا. لا لا لا، ما اسمع ما اسمع ما اسمع. نفس قصيدة. لا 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 لا، هذا قاعد يستهزئ فيني. لا لا لا، اقل يا اخي انت قدوة في القصيدة. صل على رسول الله، صل على النبي. الله يحييك. والله اني مواصل يومين. الله يحييك. والله.